انتهى الفنان الكوميدي ادوارد من تصوير دوره في الفيلم الجديد بنات العم، واللي هيعرض قريبا، وبيجسد فيه شخصية عزيز صاحب مصنع للعب الأطفال. وبيشاركوا البطولة عدد كبير جدا من الفنانين والفنانات، منهم شيكو، أحمد فهمي، الفنانة يسرا اللوزي، والفنان القدير صلاح عبد الله. الإخراج لأحمد سمير فرج. يسافر النجم أحمد عز لنويبع لتصوير مشاهده في فيلم المصلحة، واللي بيجسد فيه دور تاجر مخدرات. بيشاركوا البطولة الفنان أحمد السقا، الفنانة حنان ترك، وعدد كبير جدا من الفنانين منهم زينة وصلاح عبد الله. التأليف والإنتاج لأحمد عبد الله، أما الإخراج لساندرا نشأت. والحقيقة إن هم صوروا في 6 أكتوبر وشوارع القاهرة وكمان وادي دجلة. بيواصل الفنان عمرو يوسف تصوير دوره في فيلمه الجديد واحد صحيح، وبيتبقى له مشهدين ويكون انتهى تماما من تصوير دوره في الفيلم. بيشاركوا البطولة الفنانة بسمة، والفنان هاني سلامة، والفنانة رانيا يوسف، وكيندا علوش، وعدد كبير جدا من الفنانين والفنانات. التأليف لتامر حبيب، والإخراج المخرج هادي الباجوري في أولى تجاربه السينمائية. الجدير بالذكر أن عمرو يوسف بيجسد شخصية مهمة في الفيلم، لأنه صديق هاني سلامة في الفيلم، وبيشترك معاه في كل الأحداث. وهاني سلامة طول الفيلم بيلجأ ليه للاستشارة، وإن هو دايما بياخد رأيه. مشاهدينا، وبكده يكون وقت حلقتنا خلص مع حضراتكم. سعدنا كثيرا بلقائنا بيكم، بنتمنى كمان نكون أسعدناكم. انتظرونا في حلقات كتيرة جدا من فلاش، وأهم حاجة الجزء الثاني من الحلقة دي. باي باي.